يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم ربنا لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنا نشهدك بأنك أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، وأنت الغني ونحن الفقراء، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنوبا إلا غفرته ولا هموما إلا فرجته ولا ديونا إلا أديته ولا مريضا إلا شفيته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا مبتلا إلا عافيته ولا عسيرا إلا يسرته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. اللهم ارحم على حالنا ولا تنظر إلى سوء أعمالنا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأزواجنا وذرياتنا ولجميع المسلمين من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم اجعلنا من المفلحين. اللهم اجعلنا من المتقين. اللهم اجعلنا من المؤمنين. اللهم اجعلنا من المحسنين. اللهم اجعلنا ممن صاموا رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قاموا رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا ممن قاموا رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم اجعلنا من المغفورين. اللهم اجعلنا من المغفورين. اللهم اجعلنا من عبادك من أعتقت من النار. اللهم اجعلنا ممن عبادك من أعتقت من النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا جميعا. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا. أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر. لا إله إلا أنت. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الغافرين. اللهم إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم
اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل. اللهم إنا نعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا ورزقا حلالا واسعا وعملا متقبلا. اللهم تقبل منا صيامنا. اللهم تقبل منا قيامنا. اللهم تقبل منا قراءة القرآن. اللهم تقبل منا سماع القرآن. اللهم تقبل منا صالح الأعمال. اللهم تقبل منا صالح الأعمال. رب وفقنا لما تحب وترضى. رب وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك ما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك ما سألك به عبدك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم ونستعيذك من النار ونعوذ بك ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من الصابرين. اللهم اجعلنا من الخاشعين. اللهم اجعلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. اللهم اجعلنا من المغفورين. اللهم اجعلنا من المؤمنين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحت أرجلنا. اللهم إنا نسألك الجنة. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نستعيذك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم إنا نسألك مرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك مرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وشتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر عبادك المستضعفين المؤمنين. اللهم
انصر عبادك المستضعفين المؤمنين، اللهم انصر عبادك المستضعفين المؤمنين، اللهم انصرهم نصرا عزيزا، اللهم افتح لهم فتحا قريبا، اللهم افتح لهم فتحا مبينا. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك بالنصارى، اللهم اهلك الظالمين بالظالمين، اللهم اهلك الكفار اجمعين، اللهم خذهم اخذ عزيز مقتدر، اللهم اغرقهم كما اغرقت آل فرعون، اللهم اهلكهم كما اهلكت عادا وثمود، اللهم احصهم عددا وقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا. اللهم وفقنا واولادنا، اللهم وفقنا واولادنا، اللهم وفقنا وأولادنا أن نعمل عملا صالحا، أن نعمل عملا صالحا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، اللهم أدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، اللهم أدخلنا برحمتك عبادك المخلصين، اللهم أدخلنا برحمتك عبادك المخلصين. اللهم أصلح أولادنا، اللهم أصلح أولادنا، اللهم أصلح نساءنا، اللهم أصلح شبابنا وشباب المسلمين، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمة المسلمين، اللهم وفقهم بطاعتك، اللهم وفقهم بطاعتك، اللهم وفقهم بطاعتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على النبي خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.